كنتكلم معكم بواقع، ولكن عندي نماذج كثيرة نظرا للمهنه اللي كنشتغلها كمستشار قانوني. اذاعة عندي 14 سنة وانا كندير برنامج، وانا يوميا راني في المباشر 14 سنه، وكتوصل بمكالمات هاتفيه فيها اسئلة ومواضيع ديال المواطنين. كنسمع من طنجه حتى للقويره المشاكل ديال الناس. فملي كنكون كنتكلم، راني كنتكلم معكم بالواقع. علاش ما غتطلقي؟ ما تحترمنيش. اش كيدير لك؟ ما تحترمنيش. يا ودي قولي لي شنو، ما عرفتش، المهم ما تحترمنيش. انت الشريف، علاش بغيتي تطلق؟ اش نقول لك؟ انا عييت. عييتي، اما شنو هو المشكل؟ الخطبه؟ لا، انا نهضر على مرتك. عرفتي الدراري مسؤول. يا ودي قول لي مرتك علاش بغيتي تطلقها؟ تلقى كيتخبطوا في مشاكل كلها ديالاش؟ غير ديال الزمان. اما هي ما دارت له ما هو دار لها، ولكن بجوج ضحية ديال الضغط. هي خارجه من الصباح، هي كتفيق قبل منه، هي كتفيق مع 5 الصباح وكطيب لولادها، خدامه، ما وفرات فلوس لراسها، ما مبرعه، ما هو عاوتاني حتى هو مبرع، ما داك الدراري مبرعين، تيعياو. مجرد ما كيوصل تشنج بيناتهم، الله يهديك، ما كاينش سبب حقيقي.